اما الازرق عندي منه انا، بس بصراحة الاثنين حلوين. هلا هذا هيك جاي البلوزة تبعيته، وانا ما بكلتها هي، شوفوا ما بكلتها، ما علي خلاق، بس انه حلو عن جد cute. شو بقول حاج تحكي العمة هي ما بتتحمل مزح، عن جد ما بتتحمل والله مزح. ضربت عليك. خلص بقى كلني، خلصنا. شو رايكم فيه؟ حبيته انا، انه واحد ازرق وواحد زهر، ونغير بيناتهم. انت اقعدي هون هيك cute، عن جد cute. لك بدي اصور فرجيكم. يلا جيتك. استني. عم ربا تش تك تك تح ليش عم تعملي؟ لحاج درقعة. درقة. فهمتي شو يعني درقعة؟ يعني أرقع. شايفين المصطلحات شلون بتختلف بين الدرقعة وبين الأرقعة؟ فكرة بس قريبين على بعض يعني، إنه okay نفس المعنى عادي. okay شوفوا هلا هاد حنزل هذا شوي لحتى يبين ال style اكثر. هو هيك، هو style اخ كده ضيعنا الظفر. هو style ه هيك كثير عريض، شايفين؟ لانه هو هيك، بنزل الصورة هو هيك شكله. انا لبقت معه هي، حبيت cute. بده شيء على نفس هذا اللون. ربا شفتي ولا ما شفتي؟ هيك شو رايكم؟ جاية. حبيت كثير انا، وقماشته كثير باردة وحلوة. حبيت الشنطة معه كثير، يعني الشنطة فيه orange، بس شايفين ال orange وين؟ هلا هنا يمكن مو نفس الدرجة، يعني اختها اختها، بس انه okay. لا هاي اللي بقى كثير، ايه عن جد كثير حلوة. كثير حبيته. انا هيك style والله كثير بحب هيك هيك اشياء. هلا هيك العراضة احسن، يعني هلا ده كان كثير عريض. روحي بس هذا عراضته هيك، شوفي. ايه هذا هيك منيح. هو شوفي هيك قصته، فيه هو شغلة جيوب، في عنده كسرة هون، هون شايفين الكسرة اللي هون هيك. شو رايكم فيه؟ اكتبوا لي رايكم. عمل لها ربع هاي البيجامة جايبة منها الي ولاخوها، بس انا هيك كثير شايفاها كيف هيك بنطلون بلوزة كم، والرجالي منها شورت ونص كم، كثير كثير حلوة. جبت لاخوكي منها وجبت لإلي. هلا لابستها هي كثير حلوة، بس شو يعني عن جد بتجن. قلت ايش قلتي لي؟ ايش قلتي لي اسمها؟ ايش صح صباح لكان على قولة امي. صح صباح لكان، مو تبعت انه العروسية وهيك؟ هو الصباح لك، هو الصباح لك، بس امي لها كلمة خاصة، ايش بتقول؟ صباح لك، صباح لكان. صبح صح صبح صح. okay وشك لا يبين، بس جايتني ناقصة. شوفوا ما جاي مع هذا، شايفين؟ يعني انا كيف بلبسها هي؟ هي ما ظابطة بدون الكمر تبعها، حطوا ناقصة، لازم يكون الكمر. خلص هذا الصباح لكان عن جد، لازم تفرجيها لأمي عن جد. لك مو قصدك صباحية العرسان يعني؟ لك ايه صباحية العرسان، بس هي امي ما بعرف ليش بتقولوا هيك صباح لكان. صبلحك والله بضل سنة ما بتطلع معي. صباح لكان، قوليها شوي شوي. صباح لكان. okay صباح لكان. okay دايرة فرجيك الشناتي، هي رح ارجعها حتى ارجع اطلبها مرة ثانية. هي لابستها حرجع ارجعها، ارجع اطلب منها مرة ثانية لحتى يجيني مع هذا. شايفين؟ كثير حلوة وقماشتها يعني بتشل. okay ست ربع. ايه انتي معي؟ لانه ما حلو تلبس هيك، شايفين؟ مثلا لازم يكون انه هيك بتربط. okay شوفي هذا اول جزدان، هذا يعني عم حاول اقنع حالي فيه. الاصفر. ها؟ لا تقولي الاصفر معه لانه ما بيلبق. اصفر مع ايش؟ ما بيروح مع الصباح لكان. لك حاجتك جنان بقى، اكيد ما رح البس. ماما يا حبيبي اتركني من اللعبة. فكرتك ماسكة هاي بدك تاخذي الصفرة مع هذا اللي لبستيه، جلطيني. ربا شو بك؟ هي بيجمة حبيبتي، هي مو للطلع، شو بك؟ لك بعرف هو للطلع، بس مسكتيها بايدك. لك انا عم ورجيك الشناتي اللي جايبتهم. فكرتك عم تقولي لي شوفي لبقت لي. اخ يا ربا، لك لا انا شوفي الحمرا حلوة كلون، كشكل وكل شيء وقياسها okay، بس هي هذا الشيء يعني. هي الصفرة ليه لشبه لك اياها لشناتي تبعية المحامين، بس هيك تيجي اكبر شوي. هيك مثقفة يعني، هيك ما بعرف شلون. لو سمحتي لا تحكي معي انا. وعريضة يعني، انا ولا مرة شايل هذا ال style هالدرجة عريض ما شكل مستطيل. ايه مستطيلة يعني، هيك بشكل مستطيل، فما كثير مقتنعة فيها. وهي هذا اللون ما عندي اياه. هاي حلوة. ايه ما عندي هذا اللون، بس ما بتنشال هيك، بتنشال وما بتنشال يعني لا. هلا هاي جلد الحية. لا هاي جلد الحية، هديك هي الحمراء. شايفين كيف؟ ايه هي حلوة كثير. هيك شيء انا ما عندي، عرفتي؟ فانا عم جيب انه بيلزمني يعني قدام. شوفي لي جمال هاي القطعة، هي كثير حبيتها. تعالوا شغلة نحس براحة لا نفسية. لا عن جد كثير cute، هيك ناعمة. ايه لا عرفتي؟ كثير حلوة. تيجي معها هي، حتى قلبها شايفين كيف؟ بس بس فيها بس مكياج، ما بحس انه بس فيها شيء ثاني. لا هلا فيك طلع، فيك تشيليها هيك. لا بيسع فيها تليفون. لا منيحة، فيك تشيليها هيك وفينا نحط هاد يعني والله هذا الحرامي لا يكيف. انه حرامي؟ بنت شغلات ما بتحسي. لك صارت انا معي، لانه في بباريس اجى حرامي مد ايده على جيبي، اخذ لي تليفوني، بقول لك مسكته من خوانيقه، قلت له هات التليفون، والله ضربته، قلت له هات التليفون. حبيت، لا عن جد والله كل شيء توفقت فيه وحبيتهم، الا هي الصفرة قلت لكم ماني مقتنعة فيها. بس خلص، شو رايكم انتم فيها؟ انا ولا مرة شايلة هيك شيء، اكتبوا لي رايكم، وهلا بنشر لكم باقي الصور بالثياب، اعطوني رايكم فيها. ما شفت غير بدون مخطط، بدون شيء. كثير حبيت هاي الشنطة، كثير cute. شوفي شوفي حبيبتي، مثل الولد اللي اخذ عيدية، شبه مثل الطفل لما تعطيه عيدية. شو يلا حياتي، يلا نروح نجيب شوية اغراض، عرفتوا؟ بعدين نحن لازم بقى صار لازم نجهز لامور السفر. okay؟ رح تسافروا معنا، رح تسافروا معنا. تفضلي يا عزيزتي. يلا حياتي، يلا جاي. نجهز، طلع لنا هيك كم يوم، عرفتوا؟ بس ما بعرف لوين. طلع لنا كم يوم بس ما بعرف لوين. يلا هانت، خلص شو بقي كم يوم. هي بتخبرني ننوش لحالها شطورة، يعني رح طلعي ها اول على اخر انا رح اعرف. انا فقط عندي مكتب الطيران، غير مكتب الطيران، وانا اصلا لو بدي بقاله وحده بقول له انت خصمت، انت اخذت من حسابي كذا، انا صاحب الحساب خبرني شو الوضع. فمن خوفه هو رح يخبرني، عرفتوا؟ من خوفه رح يخبرني انه انا والله ما دخلني. والله ما دخلني. يلا تفضلي. تصير مواقف. احلى شيء لما كنت عم بسمع يعني برجف رجف برجف. نعم حياتي، نعم يا عمري. حبيت البس حاطه مرطب طيبة واحساس مفزعني قدام الناس عن جد من كثر ما بريد شو يا ويلي شقد مو بس بفزلك بموتني كمان يا شو. تصير مواقف. احلى شيء لما كنت عم بسمع يعني برجف رجف برجف. نعم حياتي، نعم يا عمري. حبيت البس بدون مخطط، بدون شيء. كثير حبيت هاي الشنطة، كثير cute. مع اخذ عيدية شبه مثل الطفل لما تعطيه عيدية. نحن هيك عقلنا عن جد. قديش طلعوا لك اجت نفس درجة البلوزة كمان. حبيت لبستها على جينز. صار لازم نجهز لامور السفر. طبعا لازم نجهز لامور السفر. رح تسافروا معنا. تفضلي يا عزيزتي. يلا حياتي، يلا جاي جاي. بدي انزل اجيب شاحن لإلي. حاطة مرطب. ما ضل تعرف لوين. إيه معلش بعدين بتعرف. غير مكتب طيران، وانا اصلا لو بدي بقاله وحده قال له انت خلص. خصمت، انت اخذت Just found my actual من حسابي كذا. يا انا صاحب الحساب، خبرني شو الوضع. يعني انت ضروري يخبرني. من خوفه قلت لي. من خوفه راح يخبرني، انا والله ما دخلني. والله ما دخلني. يلا تفضلي. يلا نازله نازله، ها بس عم بحكي معهم بفرجيهم الثياب. يا ويلي يا ويلي، انا كثير حابة ادبر لكم شيء هيك. هلا لباسي ما بده انه شيء هيك انه تبع، عرفتوها؟ خلينا على هاد بكون مرتاحة. Oh my god. هيك شوفوا، والله كثير حبيت، عجبني لونها كثير. هلا شوفوا انا حبيت اغراض الطلبيه اللي عم في حدا كتب انه هدول اغراض سفره وكذا ومدري شو وهي المناسبة. لا الطلبيه الثانية اللي فيها شو اسمه، يعني فيها مثلا فساتين للحفله وهيك، بس حاليا الثياب اللي جبتهم اليوم احنا هي هيك. بس كل الناس وين المشكلة؟ ما حبيت، لا لازم نطول شوي. okay ممكن هيك اجمل شوي. فانه الرحلة يعني السفرة اللي انا مخططت لها لازم اللباس يكون مريح شيء هيك، عرفتوا؟ فيعني هو يعني ماني رايحة انا لازم Wanna know what it means? يكون فساتين ورسمي وحركات، لا يعني اللباس جبته مشكل، يعني في شيء انا جايبته للسفرة وفي شيء جايبته انه لا لبعدين، لاني انا حبيته فلازم البس بدل ابيض. هلا وكمان بدي اقصر الساعات اللي عندي هدول كبار شوي بدهم تقصير. يلا نروح على السوق. مين يا أمونة لك بوسي؟ انه انا ما فهمت ايه شغلي بعد، ايه شغلي القضية بعد. هلا لسه بعدني بدي احكي، لساتني عم بحكي انا. علي ما طفي لها تفركش من على الدرجة. طفي شغلت فوق. وين هو اشتغل فوق؟ طفي؟ ايه شو حبيبتي مشغله الزرافه يا زرافة؟ عم تصوري مشغله الزرافه، مشغله تبع شو اسمه تبع ال TV، ما مخليه ضوء، ما انا مشغلته ست راسي. ما بصير حبيبتي، هذا اسمه حرص. وينك يا ايهم؟ يعني ايهم يطفي الاضويه مثلي. وينك يا ايهم؟ Yes, Kyle did. ايوه هيك منيح هيك. لا تطفي هدول كمان. يعني يجي يقول لي بابا طفيت لك الاضويه فوق شفتهم شغالين، عرفتوا؟ ايوه هيك رواهد. ولسه هلا الزرافه اذا طفيناها okay خلي هدول شغالين مو مشكلة. يلا ايوه يلا حبيبتي يلا. حلوة هاي لبستيها ما فيها شيء. حلوة حلوة هاي لبستيها. يلا حياتي انت مو لازم، على فكرة انت لازم تقيس ثياب الطلبيه جبت لك اياهم ما عاد Wanna know? تريحني. قومي قومي حبيبتي، اكره ما علي هاي شغله تبع قيس وشلاح والبيس شلاح. سؤال، بتعرف ايش يعني كلمة صباح؟ شلون صباح لك؟ صباح لك؟ ايه الصباح لك. شلون ما بعرفه؟ شلون ما بعرفه؟ حدا ما بيعرف الصباح لك؟ هاي الصباح لك هي بالصباحيه، بصباحيه العريس، عرفتوا؟ او صباحيه العروس، يعني مو العريس بيلبس صباح لك. لك عم فرجيها فيديو لربما تلاقي تبع صباح لك عم تبع After 8 p.m. صباح لك. ايه بفيهم صباحية العرس ما بيلبسوا ابيض، وهي هي هي بالصباح لك، يعني بنقول لها نحن هي لك الصباح لك. ايه صباح شو عريس؟ شو يعني ما بصير بيلبس ابيض، بيكون هيك شيء من الساتان من الهاي، يعني هدول بعد العرس، عرفتوا؟ يعني صباحية العرس، يعني تجوزوا اليوم وارتحنا منهم، ثاني يوم بيرجعوا بيجونا باطلاله جديدة بس بثياب جديدة، عرفتوا؟ Wanna know?